بون حبيت هنايا نقراو واسمو d'autres chapitres على واش كنا نقراو من قبل. كنا في لي ترانسدكتور نورو اندوكرين. لا بروشين فوا ان شاء الله نكملو باذن الله. مي بصح قلت ندخل في شابيتر واحد اخر هذا باسكو يسهل نورمالمون. ونبدا. بون هذا الشابيتر تاع لي غلاند اندوكرين هيبوثالامو هيبوفيزار ديبوندونت، يتسمى ماشي مرتبطه بلا ليبوثالاموس، مرتبطه بالعكس، مرتبطه بالهيبوثالاموس اي ليبوفيز. عندنا من هاد لي غلاند لا تيرويد. بون هادي لا تيرويد هاي ليك هنايا. هي la thyroïde se caractérisait par la dépendance d'iode. de préférence نقراو من الريزومي ديالي باسكو بزاف هادي هاي ليك. Anatomie تاع la thyroïde est une glande endocrine volumineuse caractérisée par sa dépendance à l'iode. معناتها les hormones sécrétés par la thyroïde caractérisés par sa nécessité de l'iode. تسمى ما يتسكريتاوش لازم لهم اليود. et strictement alimentaire. تسمى هاد اليود ما يتخدمناش في العضويات تاعنا، ندوه من الماكله. l'organisme ما يقدرش يفابريكيه. la thyroïde est une glande impair bilobée. فيها دو لوب droit et gauche ومرتبطين بالاسم relié par l'isthme. هاي ليك هادي باينين على كل حال. عندنا droite et gauche ومرتبطين بالاسم هذا اللي في الوسط. وراني situé sur la partie antérieure du cou au niveau de la région laryngotrachéale. تبقى لازم نزومي شويه باسكو ماشي يبانو بالك الكتيبات. Elle est richement vascularisée et innervée. فيها des vascularisations، فيها deux artères يديروا لنا la vascularisation ديالها artère supérieure et inférieure. فيها 3 veines، ما حبيتش نديطاي فيهم باسكو نسحقوهمش. فيها 3 veines principales supérieure, moyen et inférieur. والinnervation par des innervations afférent et efférent ما يهمناش. bon اسمها دي l'anatomie دوكا l'histologie. l'unité morpho-fonctionnelle de la thyroïde et les follicules thyroïdiens ولا نسموهم des vésicules thyroïdiens. هادوما لي فوليكول تيرو وين يتسكريتا لنا لي هرمون اكسترا. كوم هادوما لي فوليكول تيرويديان كومبوزي دان épithélium unistratifié. سما فيه اناسيز دي سيلول اسيس سيلولار، فيها اناسيز سيلولار. هادوما هدايا ليبيثيليوم فيه دي سيلول folliculaires appelées les thyrocytes. Ces cellules produisaient les hormones thyroïdiens. يكونوا déposés هادوما لي سيلول. بون زعما هكذا هذا فوليكول تيرويديان فيها نيبيثيليوم متكون من اسيس دي سيلول. هامليك لي سيلول هدايا زعماتيك هادوما لي سيلول نسموهم لي تيريوسيت. يكونوا déposés autour d'une lumière. كيفاش ندير لا كولور هاي في الوسط تسمى لوميير كاينه سنترال. هنايا هاد لا لوميير سنترال فيها لا لوميير سنترال نسموها قبل لا كولويد. هاد الوسط كامل نسموه كولويد. ما نعرفش شنو يعني هادي، يعني ندير دي فلاش. بون هادي لا لوميير سنترال نسموها لا كولويد. هاد لا كولويد فيها الداخل دي غليكو بروتين اللي هما نسموهم لا تي جي. هاي ليك
la TG ou la thyroglobulin. هذا التيروغلوبولين ولا TG هو un précurseur des hormones thyroïdiens. هو glycoprotéine اسمه كبير وكامل. فيه un seul acide aminé اللي يشكل لنا précurseur ماشي كامل les acides aminés اللي فيه يكونوا un précurseur تاع les hormones thyroïdiens. واحد برك اللي هو la tyrosine. Bon, les follicules thyroïdiens est un véritable piège à l'iode. سما لي فوليكول هادوما اللي رسمت لكم دوكا هادية تاع الدويره وكامل هما يستوكيو لنا اليود. كيفاش دوك نشوفو اليود sera capté et stocké dans la colloïde سما في الوسط فهاديك لا لوميير سنترال. la biosynthèse des hormones thyroïdiens pourra راني هنايا باش ما تلفش هنا قلنا اليود sera capté et stocké dans la colloïde. La biosynthèse des hormones thyroïdes pourra se dérouler. اليود se coupler. سما une fois وين ستوكنا اليود في la colloïde في la lumière تبدا لنا la biosynthèse تاع les hormones thyroïdiens. كيفاش يرتبط لنا اليود بلا تي جي ولا تيروغلوبولين يولي لنا شغل كومبلكس تيروغلوبولين يود et ensuite endocyté dans les cellules folliculaires تمونيستر لنا la sécrétion تاع les hormones في لو سون. دوك نشوفو كامل هاد لي زيتاب على كل حال. منا هذا بزاف فيها تخربيش مي سي نفهمها. بون لا فيزيولوجي دوكا ليتود تاع لي زورمون تيرويديان. حنا نعرفو لا تيرويد من قبل واش تخدم لنا. لا تيرويد تخدم لنا لا تي 3 ولا تي 4. حنا قلتهم مازال. بون étude des hormones thyroïdiens sont iodés سما لازم لهم اليود avec son précurseur la TG la thyroglobulin باش بالان اسيد اميني واحد تيروزين ديالها. راني هنايا deux hormones synthétisées par la thyroïde. قلنا la thyroïde تخدم لنا لا تي 3 ولا تي 4 نسموها لا تري ايودو تيرونين. لازم تعرفوا تيرونين ماشي تيروزين ولا خاطرش مازال كاينه فايس كي نغلطوا اسمها كي غلطه كومبلي ترجع تيروزين تولي حاجه واحده اخرى. وعندنا هذا تري ايودو تيرونين هو تي 3 وعندنا لا تيترا ايودو تيرونين لا تي 4. علاش نقولوا هذا تري باسكو 3 اتوم تاع اليود مرتبطين بهادوما بهذا لا تيرونين وثلاثة وربعة اتوم تاع يود مرتبطين باش يشكلوا لنا هذا تيترا ايودو تيرونين. La synthèse des hormones thyroïdes s'effectue dans les cellules épithéliales folliculaires. سما وين يصيرنا لا سينثيز تاعهم في les cellules thyrocytes. هادوك اللي رسمتهم اسيز تاع سيلول كي بولاريزي. هادوما لي سيلول فيهم اون ممبران بازال اي ممبران ابيكال زعما هاي لك هادوما كامل لي سيلول عندهم هنا هادية ممبران ابيكال. علاش تكون جهه لا كولويد هاد اللي في الوسط هنايا قاعد هادي لا كولويد ومنها ممبران بازال تكون من جهه لي فيسو سونغال لي كابيلار سانغين. وراني دوكا لا سانتيز قلنا دي زورمون تيرويديان سيكولار لي تيروسيت اللي يكونوا بولاريزي فيهم membrane apicale vers la colloïde et membrane basale vers les capillaires sanguines.
cette synthèse s'effectue en 4 étapes. C'est la biosynthèse des hormones thyroïdiens, les cellules folliculaires en général, sera en 4 étapes. D'abord, لازم نقولوا بلي لازم لهم لا ديبون ديبون دو يود لا ديبوندونس دو اليود قلنا من قبل تاع لا تيرويد دونك لازم تكون كاين اليود سينو ما تصراش كامل هاد لي زيتاب من الاول. لا بروميير ايتاب عندنا لا كابتاسيون دو اليود سيركولون. La thyriocyte capte activement les ions iodures. C'est قبل ما يكون يود يكون des ions iodures يدوروا في le liquide interstitiel par la mise en jeu d'une pompe à iodure ATP dépendante. سما يتكابت لنا بهاد لا بومب اللي تكون في لا ممبران بازال تاع لي سيلول تاع لا thyriocyte. اليود absorbé par l'alimentation باينه يكون جانا من الماكله ماشي ما يتخدموش العضويه قلنا تاعنا et présent dans l'organisme sous forme دي هذه قلتها لكم دوكا. l'essentiel حنايا يكون عندنا دي زيون ايودور من وين جاو من الماكله يكونوا دي زيون دانيون ايودور ويتكابتاونا بلا بومب اللي جايه وين في لا ممبران بازال تاع لي تيريوسيت ou تانيك اوراني qui sont concentrés dans les cellules folliculaires ou les thyrocytes كما قلت لكم à partir du sang à l'aide de s'importe أنا plus I moins. وشنو هذه أنا plus I moins؟ هذه هي لا بومب هكا نسموها بومب هذه s'importe هكذا. خاطش هاد اليود يكون كي يتكابتلنا يجينا قلنا من لا ممبران بازال وفي لا ممبران بازال يكون كاين هاد لا بومب اللي تدخلهولنا كي تدخلهولنا يروح من بعد لا ممبران بيكال ومن بعد نزيدو نشوفو لا دوزيام ايتاب جيسبر مفهومه. شوف لا بروميير ايتاب لا كابتاسيون تاع اليود اللي يكون يسيركولي زعما في الدم زعما هاوليك زعما هدايا الصون فيه دي زيون ايودور سما اي موان ومن بعد تيك هادوما لي زيون هايليك لا ممبران ابيكال تاع هاد لي سيلول تاعنا كاين بزاف زعما لي سيلول هادي لا ممبران ابيكال فيها اون بومب هادي بومب قلنا اسمها انا بلس اي موان هكذايا سامبورت هكا سمينا ان اي اس تانيك دخلنا لي زيون ايودور دخلنا لي زيون ايودور لهنا هايليك هنا رانا في الممبران بازال كي تدخلهم لنا باش تديهم لنا لا ممبران ابيكال هذه في لا دوزيام ايتاب دوكا كيفاش هاني. La deuxième étape, l'organification de l'iode. Les iodures transitent vers le pôle apical, qu'ils traversent ensuite grâce à la pendrine, qui joue un rôle antipore. Les échanges BCL- ou l'I- pour rejoindre la colloïde. سما كي وصلنا لا ممبران ابيكال تكون كاينه هاديه لا طوندرين اللي تلعب لنا دور تاع تيبور لسي الموا اي موا بور جواندر باش يدخل لنا سما خاطرش كاين لا ممبران بازال ومن بعد لا ممبران ابيكال تاع لا سيلول وفي الوسط قلنا كاين لا كولويد لا لوميير هذيك سي لا كولويد ou ils sont oxydés سما ما يجي تنقل لنا يصالو اوكسيداسيون في هايليك نعاود نرسم هنايا كانت لا سيركولاسيون سانغين هنايا لي سيلول هادوما تاوعنا هادي ممبران ابيكال وهادي بازال هنايا كان عندنا اليود اي موا جا غراس على بومب دخل
وهنايا كي يدخل يسرالو رانا في دوزيام ايتاب يسرالو. هنايا تكون كاين البوندرين اللي تنقله لنا هي اصلا بروتين دو ترونسبور لا بوندرين. كنت سالو اورغانيفيكاسيون سما مي ميبقاش هكا دي زيون يديروا لينا يود باش بسمهم لا تيرو بيروكسيداز. هذا اسمه تي بي او لا تيرو بيروكسيداز يرجعه لنا من اي موان اي 2 يولي يود. وراني à l'aide de la peroxydase hydroxygène va former l'iode. هذا واش قلت لكم. La troisième étape, l'iodation des résidus de tyrosine de la TG et la synthèse de la T3 et T4. ولا نقولوا لها couplage هاد l'étape. Les molécules d'ion ainsi formées permettent l'iodation. سما les molécules تاع اليود اللي تخدموا لنا يقدروا يديروا لنا l'iodation de certains résidus تاع la tyrosine de la TG au niveau de leur groupement phénol. سما عندهم un groupement phénol يقدر يدير لنا l'iodation فيهم تاع التيروزيل هذوما et conduisait يخدم لنا دي كوندوي هذوما à des monoiodotyrosine. سما وين يرتبط لنا اليود بالتيروزيل في هذه 3 معناتها لا بوزيسيون اللي يرتبط بها. الام اي تي هي الاختصار تاع المونو ايودوتيروزين. سما كي يرتبط لنا اليود مع التيروزيل اللي اسمه مونو ايودوتيروزين 3 ام اي تي. وكي يزيد يرتبط لنا اون دوزيام فوا يولي لنا زعما 2 اتوم تاع اليود مرتبطين لنا بتيروزين واحد يولي لنا دي ايودو تيروزين. دي سما زوج تخو في لا بوزيسيون 3 و بوزيسيون 5 دي اي تي سما دي ايودو تيروزين. Ces éléments vont ensuite se condenser. سما كي تخدموا لنا هاد لي زيليمون لا مونو ولا دي يتكوندونساو pour former هادوك لي زورمون ديالنا لي زورمون تيرويديان لي زيودو تيرونين منولوش نقولوا تيروزين. لا تي 3 هو فيه دي اي تي بلس ام اي تي. سما لا ديمونوتيروزين سما زوج اتوم مرتبطين مع واحده اخرى مع مونو سما 3 كي لا 3 في لا بوزيسيون 3 و بوزيسيون 5 و بوزيسيون 3 بريم. دوك نشوفوها في ديسان تبان خير. نسموه لا تيريو ايودو تيرونين و تي 4 دي تي دي اي تي. يعني غلطه ماشي دي تي دي اي تي بلس دي اي تي سما 4 موليكول ديود. ولا تيروكسين عنده اسم واحد اخر تانيك سما في لا 3 ولا 5 ولا 3 بريم ولا 5 بريم لا تيترا ايودو تيرونين. استغفر الله. هادوما كي يتخدموا لنا يقدروا يستوكاو لنا في لا كولويد بوندون بليزيور موا. هاوليك لي شيما تاعهم يكون عندنا قلنا لا بريكورسور تاعهم سي لا تيروزين هدايا. ومن بعداتيك كي يرتبط لنا في لا بوزيسيون 3 اتوم ترتبط لنا اتوم ديود يولي لنا 3 مونو ايودو تيروزين ام اي تي. ومن بعداتيك انسويت يزيد يرتبط لنا في لا بوزيسيون مرتبط في 3 وفي 5 يولي لنا 3 5 دي ايودو تيروزين. يولي عندنا هكا دي معناتها دي اي تي 3 5 دي اي تي. كي يزيد يرتبط لنا اون اوتر فوا يولي لنا سما كي يساو قلنا كوندونساسيون
تسمى جات وحده مونو وحده دي، وحده فيها زوج وحده واحده ارتبطوا لنا دو سيكل ارتبطوا لنا يولوا لنا تي 3. وحده فيها دو تاعهم مرتبط وحده فيها واحد. وكي تجي وحده فيها مرتبطين بين زوج ومرتبطين بين زوج تسمى دي ودي، دي ايودو تيروزين ودي ايودو تيروزين يولي عندنا تيترا ايودو تيرونين. جيسبر كو مفهومه باسكو باينه ماشي حاجه تخلع. لي زورمون هدايا هذا واش شفنا لا بيوسينتيز تاع لي زورمون تيرويديان اي لور بريكورسور تاعنا تاعهم قلنا سي لا تيروزين. La quatrième étape, l'endocytose de la colloïde et la libération de la T3 et T4. La colloïde subit ensuite une endocytose et une internalisation dans la vacuole qui fusionne avec l'isosome. L'action de protéase تسمى même هذه دوك نشوفو كومبلي الشيما تاعهم. L'action de protéase permet la séparation تاع T3 و T4. خصنا قبل ما يروحوا لنا في لا سيركولاسيون سانغين مازالهم في لا سيلول ديالنا يتسيباراو بالبروتياز من بعد يصيرلهم سيكريسيون في لا سيركولاسيون سانغين. هاوليك شي ما انا عندي تاعي ما نعرف نشوف قبل اسكو يصلح تاع البروف خير تجيب لي ربي تاع البروف خير مي بصح ناقصين فيه شويه بيانات انا زيدتهم بالكتيبو. هايليك يكون عندنا دي زيون ايودور اللي يديرنا لا ستيمولاسيون باش يرتبط باش يدخل لنا اليودو كامل سي لا شكون لا تي اس اش اللي يجي من لادينو هيبوفيز يسالنا لا كاباسيتي لا كابتاسيون تاع لي زيودور ومن بعد بهاد لا بومب ايودور يدخلنا اليود ومن بعد كي يدخل اليود يسالو اورغانيفيكاسيون دو اليود بلا هذاك لا تيرو بيروكسيداز ومن بعد بلا بوندرين قلت لكم ناقصين هنايا بلا بوندرين كان هنا ممبران با بازال ممبران ابيكال بلا بوندرين يصنع ترانزيسيون لا ممبران بازال ومن بعد عتيك يتربط لنا هنا بالتانيك بتاعو نتا تيجي ومن بعد يتخدموا لنا قلنا هادوما لا دي اي تي ولا دي ايودو هذاك تيروزين ولا مونو ايودو تيروزين كي يصيرون كوندونساسيون يتخدموا لنا لا تي 3 و تي 4 كامل يرتبطوا لنا بلا تي جي ويتستوكاو حتى يتحققهم العضويه تاعنا ومن بعد كي يبقاو مرتبطين بلا تي جي كي يجو يسكريتاو في لو سون يجونا من لا كولويد يصرا اندوسيتوز قلنا بالليزوزوم هذايا ومن بعد كي يسالنا الاندوسيتوز يتسيبارانا لا تي 3 و تي 4 واللي كل واحد فيهم وحده باش يروحوا لنا لا سيركولاسيون سانغين. هنا ما دايره بالبروتياز hydrolyse avec le protéase. So le contrôle de la sécrétion de la thyroïde. L'activité de la glande thyroïde est contrôlée par l'axe hypothalamo-hypophysaire. هذه حاجة باينة بالعكس stéréotrope. L'hypothalamus sécrète la thyroglobulin, la TRH, qui agit à l'adéno-hypophyse et en stimulant la sécrétion de la thyrostimuline, la TSH. La TSH agit directement sur la thyroïde et stimule la sécrétion de la T3 et T4. La TSH favorise la captation des iodures et l'endocytose. TRH stimule la sécrétion de la TRH stimule la sécrétion de la TSH, TSH stimule la sécrétion de la T3 et T4 وكيفاش يستيمولونا يصير captation de des ions iodures l'endocytose flaccolloïde
la TSH agit selon mécanisme d'action AMP cyclique dépendant et celui نعرفوا الAMP cyclique واش معناتها récepteur couplé à enzyme AC et protéine G. برك هنا على TSH نقول تجي تأثرنا على زوج deux choses favorise la captation des ions iodures et favoriser l'endocytose de la colloïde. عندها action lent et action rapide. L'action rapide تاع l'endocytose هذه. هاي اللي شكون نحضرو. نجيب ربي نشوفو هنا خير وراهي. هاي لك. بون استغفر الله. لا تليبوتاليم يخدمنا التيراش يستيمولي لنا هاي ليك مادام بلوس يستيمولي لنا لادينو هيبوفيز باش تخدم لنا لا تي اس اش والتي اس اش يستيمولي لنا لا هاي ليك هاي يستيمولي لنا لا تي 3 لا تيرويد باش تسكريتي لنا لا تي 3 و تي 4 ما يمشوش وحدهم تي 3 و تي 4 عندهم بروتين دو ترانسبور تاعهم بعد نشوفوا شكون وكيما يرتبطوناش بروتين دو ترانسبور سما يولو دي فراكسيون ليبر في لا سيركولاسيون سانغين ها هم تي فاكتور تي 3 تي 4 هذه مش مكتوبه كي يبقاو دي فراكسيون ليبر يديروا لنا ان ريترو كونترول ولا فيدباك نيجاتيف على الزوج على دو على لي دو هادوما على فوا TRH et la TSH. Ou bien sûr, سما هادي بالغاز inhibition وهادي بالفعل راهم يستيمولونا كل وحده يستيمول الاخرى و الخدمه تاع لا تي 3 تي 4 ياثرون على السيلول بيريفير دو لورغانيزم بعد نشوفوا تانيك الخدمه تاعهم. Donc, la régulation de la sécrétion des hormones thyroïdiennes. Le transport, قلنا بلي ما يمش هنايا في لو سون كي تسكريتاونا لي هرمون تي 3 تي 4 كاين اللي يرتبطونا بالوسمو تاعهم كاين اللي يبقاونا دي فراكسيون ليبر بون ترانسبورت تاعهم الميتابوليزم ديالهم لي هرمون تيرويديان hydrophobe, mais لازم لهم protéines de transport. Celui a des protéines de transport qui est spécifique et non spécifique. Non spécifique عندنا l'albumine, une petite fraction اللي تربطنا برك بيهم ou spécifique كاين deux types, la TBG, la thyroxine, thyroxine T4, binding globulin pour environ 60 à 70%. Et la TBPA, la thyroxine binding pré-albumine. La totalité de la T4 circulant PV provient de la production thyroïdienne. Bon, قبل هذه الهضرة لازم نعرفوا بلي T4 يكون كاين بكثرة على T3. هادي واش مكتوبه هنا علاش باسكو لا تي 4 يقدر يتحولنا لتي 3 نقدروا نقولوا عليه هو ان بريكورسور ليه هاي مكتوبه لا بري برو هرمون ليه كيفاش يتحولنا تي 4 لتي 3 بان انزيم اسمه لا 5 هاي لك لا 5 ديزيوداز هذا لا 5 ديزيوداز ينحينا برك اناتوميا يولي لنا تي 3. La dégradation des hormones thyroïdes se fait au niveau le foie et les reins. Le mode d'action les hormones thyroïdiennes c'est les cellules cibles اللي يأثروا عليهم les hormones thyroïdiennes. Dans les cellules cibles la T4 traverse la membrane plasmique
بوي سما يروح لي سيلول تاع يروح للسيلول ويترافيرسيونا باسكو هما بيتيت موليكول صغيوطين يترافيرسيونا ديريكت لا ممبران كنا قلناها من قبل هما و لي ستيرويد. Elle subit une action enzymatique qui transforme en T3 سما T4 يدخلنا ديريكت في لي سيلول ويتحولنا ل T3 forme active de l'hormone grâce à une هذا 5 بريم ديزيوداز سما يتنحلنا في 5 بريم اليود اللي يكون في 5 بريم يتنحلنا. La T3 se fixe ensuite sur les récepteurs nucléaires كيما درنا هذيك تاع المود داكسيون هذيك تاع كيكون عندنا ريسبتور انتراسيلولار لازم تشفاو عادي برك. ما يعملش هادو les effets physiologiques. Les hormones thyroïdiennes agit sur le développement, la différenciation et la croissance au niveau de l'ensemble des tissus de l'organisme. وعندنا les effets métaboliques كاين بزاف métabolisme basal. Les hormones thyroïdes augmentent la thermogenèse هادوما بزاف بنتلي شدو غير هادي métabolique glucidique ou métabolique كاين lipidique ou protéique et hydrominéral. وعندنا d'autres effets au niveau tissulaire par leur action ubiquitaire. Les hormones thyroïdes sont impliqués dans la régulation de très nombreuses fonctions tissulaires normaux au niveau cardiaque ou au niveau musculaire. La pathologie ديالهم la pathologie باينة هي la plus fréquente عندنا يختار القواطر qui correspond à l'hypertrophie de la glande thyroïde quelle qu'en soit la nature. هنا تخلص لا تيرويد من بعد نعاودو لاسمهم الكومبلكس هيبوثالاموس اللي ما كملتوش حبست نورمالمون في واسمها هذيك لا دي فيها واسمها لا غلاند ليبوفيز حبست تماك ليبوفيز اسمها مازالنا لي هرمون لادينو ايبوفيز ولا نورو ايبوفيز و لو نورمال موراها مرلا خاطش كاين في شابيتر الاول تاع لي زورمون كيفاش ياجيسيو كامل ومن بعد شابيتر الدوزيام لي ترانزدكتور عندنا منهم لا غلاند بينيال والكومبلكس هيبوثالامو هيبوفيزار. لا غلاند بينيال درناها والكومبلكس هيبوثالامو هيبوفيزار بديناه جوغ كلش عليه ومن بعد قرينا لا ليبوفيز ومن بعد مور ليبوفيز جوغ نحطو كل لوب فيها وحدها لادينو ايبوفيز ولا نورو ايبوفيز باش تجي لا تيرويد هذه. ومن بعد من لا تيرويد كاين لا غلاند سورينال لا ميدولو سورينال لا البنكرياس اكسيتيرا.